سنين بالشيء وهو أنا ليتها عيرت بما هو عار إن تكن شابت الذوائب مني إن تكن شابت الذوائب مني فالليالي تزينها الأقمار يما يا يما يا يما يا يما يا يما سلامات سلامات أبعد سلامات للرايحين وللجاي أبعد سلامات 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 ريتك سلامات صبح ومساء يا هواي ريتك سلامات. شكرا. احسنت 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 احسنت. في حظر نسائي عليك. ليش التعصب ضد الرجل؟ ابدا والله ابدا مش قصدنا. ده من حظنا من حظنا طبعا من حظنا الحلو. اهلا وسهلا فيك، تعرفنا عن حالك؟ مصطفى فالح من العراق. كم سنة؟ 27 سنة. اهلا أهلا وسهلا وسهلا فيك. شكرا جزيلا. ما شاء الله ما شاء الله، تكنيك ما حصلش، شكراً احساس تمكن، وحضورك على المسرح حلو كمان. تسلم تسلم. واتمنى تكون في فريق. شرف لي طبعا والله. أنا شرف. شايفك كثير عم تغني جواب ومتمكن من الجواب. هل هيدا الشيء بخليك تشعر بأنه صوتك عم يتعب بعد الأغاني ولا لا؟ لا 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 نهائيا. أبدا؟ لا أبدا. طيب ما دام هيك هقول لك شغلة. أنا كنت عم دور على واحد مثلك. شرف لي. حبيبي. بس انا اللي لقيته. ليك بقول لك شغلة، أنا معي بإذن الله ستكون علامة فارقة في عالم الغناء. تحياتي. مالك عمال بتبص لي كده ليه؟ طبعا يعني تحياتي لكل المدربين اساتذتنا على راسنا والله. الله يخليك. ويعني انا الربح انه انا اليوم واقف هنا اغني قدامكم قدام هالجمهور الجميل والفرقه الموسيقيه. الله على يخليك. العين والراس. يا الهي. تفضل. انا اثنينكم واموت عليكم. الله يخليك. انا اختار